السلام عليكم متابعي قناة اجي تعرف بشحال. اليوم في هذا الفيديو جبت لكم فيديو على منتوج واحد، منتوج اللي بزاف ديال الناس كيسولوني عليه ومطلوب في السوق وما كاينش عند الجماله بزاف. كيف ما قلت كان هذا ال produit كنت لحتو شحال هادي، جاية تقريبا شي 8 شهور بحال هكا، كنت كندير 50 درهم ثمن الجملة. داكشي باش كنقول لكم الحاجة الا شريتيها حاول تبيعها ما تفوتش فيها شهر، شهر ونص، حاول تحيدها تليكيديها عليك، لانه فاش كيفوت الوقت وهداك الشيء ما كيبقاش ال prix ديالها، هو كينزل بواحد يعني شي حاجة اللي ما كتصورش. بحال هذا كان خارج فاش يلاه كيخرج وكان مطلوب وما كاينش في السوق بزاف، كاين عند الجمال كان خارج ب 50 درهم، وشوفوا دابا بشحال ولا داير 15 درهم. ورغم ذلك وهذا ما كاينش عند الجماله كاملين، يعني ال prix ديال هادشي ديال التجارة الالكترونية كيكون في الاول طالع، كدوز واحد 4 شهور 6 شهور عام كينزل ال prix ديالو بواحد 50%، 70%، 20% على حساب ال produit. نخليكم مع الفيديو تشوفوا الناس اللي كنت لحت هذا نيت، ودابا الناس اللي مازال ما شافوش هذا ال produit ولا هذا. اما الفيديوهات كيف ما قلت لكم، كيف ما كيراسلوني الناس كيبغيو فيديوهات ولا تصاور ولا شكون الجمال اللي كيبيع هذا الشيء، فراسلوني عبر الواتساب اللي غتلقاو في الوصف ديال هذا الفيديو هذا. وان شاء الله لما كنتي الناس اللي غيبداو ما كيكونوش عارفين الجماله فين كاينين في المدينة ديالهم ولا في شي مدينة قريبه لهم ولا هذا، فاحنا راه الاشارة شنو غنقول لكم. وكيف ما العادة ما تنساوناش من j'aime وشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.